زيدكم الراس الثاني. ها الاولى، ها اللي قالوا ودي هادي راها كتفلى علينا. راه الفيديو ما غنمونطيه ما والو، غنلوحو هاي. ها شوف شوف قرمشه بشكل طبيعي. ها شوفي اختي، شوفي شوفي. ايوا هايدا، ها هو التقرميشه. التوريقه، التوريقه من بعد نوريها لكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. غنوجد معكم هاد النهار البنات مسمن الشهير ديالي، واخا هو ما مشهورش ولكن غنشهروه بزز منه. نشهروه واخا ما تشهرش، هو زوين واعر كلشي عجبو. كنشاركو معكم دائما في اللايفات ديالي، والناس ال live دائما يشكروه لي. اجي واعر مدور كبير، يعني ديال داكشي ديال الضخامة. المهم باسهل طريقه، غير بالزيت والسميده اختي، بلا ديك التخربيق، بلا ديك الزبدة، بلا ديك الخماره اختي، داكشي طبيعي بلدي ديالي العربية. انا عربية وغندير لكم داكشي ديال العروبي، غندير لكم داكشي عروبي. المهم هنا عندي 5 د الكريسات كبارين وجوج وليدات، كل وحده غنديرها مع واحد، مع كل جوج مع وحده. يلا غنبداو. ما شاركتش معكم العجين مع هاد الملوي، ولكن العجينة غنعطيكم المقادير وانا انطلق اختي ذلك العجن والطلق عجن وري الطحين وري الملحة والزيت والماء ما كالاش، راه باين كلشي، كلشي باين. معناش نديرو تعقيدات اختي، تعقيدات. عندكم داكشي على المباشر، تقريبا على المباشر، واخا هو فيديو ولكن ما غنقطع حتى حاجة في المونتاج. ها هي غايبة، غيبقى هيدا داكشي ديال الضخامة، الملوي ديال البادية ديال العروبية. انا عروبية وغندير لكم داكشي ديال العروبية، عندكم ديال نعمل معكم على العروبي ان شاء الله. ها هو المسمن ديال العروبية، و حتى هو بالفقاعات اختي، ماشي ديالك انت المدينيه مولات السميده والفرص. هذا عاد دقيق د القمح، دقيق القمح، هذا دقيق القمح وما ادراك ما دق. شوف انا شنو عندي، وانا مشيت نقلب المسمن هيدا، وانا عندي طريقه اخرى. هذه صغيرة غنعملها بحال هيدا، غنطلقها البنات، هيدا غنطلقها. المهم ما بقاتليش البلاصة، المهم غنطلقها، نتوما غتشوفوني كيفاش غنعملها. هاي هذا هو المسمن الشهير ديالي عند بعض الناس، ولكن هو مسكين ما مظلوم، ما خداش حقه اختي، ما خداش حقه من الشهرة، ولكن غنشهره بزز منه، غيتشهر. غنبدا نشاركو معاكم حتى نشهروه بزز منه. ها هي اختي الثانية، ونديرو السميده. شفتوا هذه كبيرة وهذه صغيرة، غادي نطلقوها هيدا، نديرو الزيوت البلدية والزيت الرومية، صافي بلا زبدة، هي الزيوت شي بلدي اختي، البادية البادية. راني عامله المقله ديالي اتخون، انا غنزيدكم عند المقله، اصبر شويشه، اصبروا عليا. ايوا الا لحقت لهنا دير لنا شي like وشي اشتراك وتفعيل الجرس. ايوا هادشي اللي غنطلبو منكم باش يتشهر لنا الملوي ديالنا، هادشي اللي كاين. دابا باقي عليكم نتوما تشهروه ليا اختي، انا واقفة عليكم. غنحلو هاد العيبيتيكا هيدا، ها هو راه كلشي باين. ها اختي قطع، هانا هانا، وقولي باز، وقولي باز عليا انا، باز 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 لي. ها هو، ها هو. ها هو صاوب مقاد. ها بلا ما ولا دير هذاك الشيء مخربق، انت تشوف النتيجه. النتيجة قلت لك هتصدمك، ما تزيدش تهضر بزاف، ما تقمقمش مع راسك بزاف. هاك امك هاك باك، هذا مسمن ديال هاك امك هاك باك، ديال العروبية، هاك امك هاك باك، ماشي الاخرى خديجة. شتي ها هي اختي بدات تبيني تخربيقات. ها هما اختي، ها هو المنو. شتي ها، شوف شوفوا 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 يا اختي، ها هو شفتوا ولا ما شفتوش؟ ها تكونوا دايزين مع الزنقة وما يديروا يصيبوا دوك فين تشدي النوبة عليه، وانت يا اختي هي 2 دقائق انت مطيبه. ها تجيبيها كبيرة، قولوا كيف يديروا لهذه وهذا كيف يديروا له، هيدا يديروا له، هيدا يديروا له اختي. ها هزيها عمليها، ها هي الملويه. يلا نزيدكم لهنا، نزيدكم عندك عاد حتى التليفون. ها شفتوا؟ ودابا غنبداو في المعقول. ها غنقابله معاكم، عاد غنردكم عاوتاني ندير واحد اخر. ولا بركة عليكم، هي هاد الطريقة هذه صافي راه مفهومه. خليها تنفخ ودير الدغنة، تدير داكشي ديالها. الصراحة الله كديرتها على ديك الراس كبير حسن، كاين ماشي مشكل. حتى هذا غنديروا له الحل ديالو، حتى هذا واقيلا حيت المقله كبيرة البنات، دي المقله كبيرة 45 ل 45. هذه هي اللي غنعمل معكم دائما فيها ورقة بسطيله، ومازال هاد العام غنعمل معكم ورقة بسطيله ان شاء الله فيها. ديروا الزيوت البلدية، ها بداو تتنفخ، بداو تتنفخ اختي. يا ناري وصلنا ل6 دقايق. لا ما خصنيش نعطل عليكم، انا دائما les amis تاعي ما كنبغيهمش باش يجيو من ملل في الفيديو ديالي. الطحين البنات، العجينة دايرة فيها، عامله فيها، انا ننسى راسي خصني نحيد هاد الدايرة. عامله فيها دقيق القمح تقريبا 1 كيلو المجموع د هادشي، وزلافه وحده ما عمرهاش مزيان صراحة الله، ما عمرهاش مزيان ديال الفرص. عملت واحد 2 معالق د العسل، وعملت المليحه صافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطاو. الراس اللي درت عليه صغير، كانش خصني ندير على هذا، ولكن اللي طلع عطا هذاك كان جاني بقات الكاميرا وصافي. نزيدو نحطو وهي غتنفخ. حشمنيش انا مزاوقه، شتي انا عارفك ما غتحشمنيش. تنفخ، انا يعجبني هاد التنفخ. كيعجبني نشمن التنفخ، بغيت نشمن. يلا ديري الحنيكات، شتي هي دارتنا الحنيكات، هي دارتنا الحنيكات. عاوتاني نقلبو، هايدا قلب وش قلب تتحمر. يلاه بدلت للراس الثاني. غنهز الملويه ديالي هيدا، هذه الثانية الثانية هنزيدكم عندها. هانا نعم سيدي، هانا كون على خاطركم نزيدكم الراس الثاني. ها الاولى، ها اللي قالوا ودي هادي راها كتفلى علينا، راه الفيديو ما غنمونطيه ما والو، غنلوحو هاي. ها شوف شوف قرمشه بشكل طبيعي. ها شوفي اختي، شوفي شوفي. ايوا هايدا، ها هو التقرميشه. التوريقه من بعد نوريها لكم. نديرو زويته ونقلبو. هانا سخرة يدينا راه ميتين بالبرد. ها لا لا لا، قبل طيبنا هذيك راه باقا طيب. دابا غنوريكم الشكل النهائي. الشكل النهائي وانا مازال ما ساليت اختي، يعني مازال ما ساليت. المهم باش ما نعطلش عليكم. انا اختي انا يا قولي كيف جاك، وخلي واحد التعليق، خلي قولي الله يعطيك الصحة. شتي ما عندوش ما لقاش حقه في هذا اليوتيوب نهائيا، ما خداش حقه، ما خداش حقه نهائيا. هانا اختي هانا المشتلتت المشلتت، انه المشلتت. مالك التليفون طاح، خلينا نوريو المشلتت. ها هو شفتوه، هو هذا. يلا السلام عليكم، تنتلاقاو في شي فيديو اخر. دابا غنكمل الروينه ديالي، سيروا نشوفوا مع شوف اختي. شوف ها هي لاله الثانية، ها هي، ها سخني الدانون. شوفوا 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 الخير دمونانا. شوف يلا سيروا خليونا نكملوا، غادي نكملوا هاد ملوي ديالنا. عطيتكم فكرة بركة.